صباح الخير يا شباب. النهارده هنبدأ معاكم الاونلاين تيتشنج بأول موضوع عندنا وأصعب موضوع عندنا هو النورمال ليبر. هو المفروض انه متقسم على 3 سيشنز في الراوند، فبالتالي هنمشي على نفس الريت تقريبا. الجملة هنعملها بس عن الليبر. الجملة اللي أساتذتنا علموها لنا إن هو shortest longest and most important journey in the human life. هو shortest longest لأن هو البيبي المفروض بيمشي فيها طول الفاجينا اللي هو تقريبا حوالي 10 سنتي، فيما يقرب من 18 ل 24 ساعة اللي هي الديوريشن بتاعة النورمال ليبر. فدي مسافة قصيرة جدا في وقت طويل جدا، عمر ما حد هيمشيها. and the most important لأن أي ديفكت في الولادة هيستمر معاه الإفكت بتاعه طول عمره، سواء neurological impairment، سواء تروما، سواء. فعشان كده هي درس مهم قوي بيتوقف على استيعابكم ليه عشان تتخيل البيبي في خلال الرحلة دي. زي أي جيرني، هو احنا عندنا الباسج أو الروت اللي البيبي اللي الشخص هيمشي خلاله في الرحلة دي، الباسنجر الأفراد أو الفرد اللي هيمر خلال الرحلة ديت، والباورز الفورس اللي هتخلي الشخص الباسنجر يمر خلال الباسج الممر بتاعه في الرحلة. وهي ديت الايتمز اللي هنتكلم فيها مينلي في النورمال ليبر. الباسج بتاعنا البلفس، الفيميل بلفس. البلفس دوت فيه بوني بلفس وفيه سوفت تيشو بلفس. بالنسبة للبوني بلفس احنا عندنا بنبقى considering قوي الترو بلفس ده اللي هو هيبقى occupied او engaged during labor فيه. الفولس بلفس اللي هو above اللاين دوت مش هيفرق لنا خالص، لان هو مش بيبقى البيبي مش بيوتلايز البلفس دوت during labor، بس هو بيدي الشيب النورمال شيب بتاع الفيميل. فهو دوت اللي ممكن تتخيل بيه ترو بلفس هيبقى عامل ازاي. يعني عيانة راكيتك، عيانة اندرويد مش عارف ايه، هيبقى منظر البلفس بتاعها عامل ازاي. فبالتالي في الاغلب الترو بلفس بتاعها هيبقى obstructed ولا. اول حاجه زي اي باسج الانلت بتاعنا، المدخل بتاعنا للبوني بلفس، للترو بوني بلفس بتاعنا. فهو لاين بيمتد ما بين البلفيك من ورا السيكرال بولومونتري، بعد كده الإيلا اوف سيكرم، بعد كده السيكرو إليوك جوينت على ناحيتين، بعد كده الإليوبكتينيال لاين، وفي الإليوبكتينيال إمنت البيبك كريست، الأبر بوردر بتاع البيوبك ريماي، بعد كده البيوبك تيوبركل، انتهاء بالأبر بوردر بتاع السيمفيس بيوبس. اللاين دوت هي ايه؟ في الانترو posterior diameter من قدام لورا، وفي transverse diameter، وفي oblique diameter. الانتيرو posterior diameter اللي هو من قدام لورا ده بينقسم في عندنا 3 حاجات ممكن نقسم. اللاين العادي ده الحاجة الاناتوميكال اللي هو من upper border بتاع السيمفيس بيوبس لحد السيكرال برومونتري ورا، ده الانترو posterior diameter، وده تقريبا بيبقى حوالي 11 سنتي. لكن مش هو ده اللي بيبقى utilized by the head during labor. فهو عندنا حاجة اسمها الأوبستاتريك diameter أو الأوبستاتريك conjugate اللي هو من أكتر حتة bulging من السيمفيس بيوبس من الباك بتاعه لحد السيكرال برومونتري. ده بيبقى أصغر منه شوية بحوالي نص سنتي، اللي هو بيبقى 10.5 سنتي، وهو ده اللي هيهمنا في الولادة. في واحد تالت اللي هو diagonal diameter diagonal conjugate اللي هو دوت من اللور بوردر بتاع السيمفيس بيوبس لحد السيكرال برومونتري ورا. طب ده ايه فايدته؟ ان ده الوحيد كلينيكالي اللي ممكن احسه، لان انا لو دخلت ايدي في البي في من تحت هدخلها من تحت السيمفيس بيوبس لغاية ما اوصل للإيلا اوف سيكرم، اقيس المسافة ديت تقريبا بتبقى اطول سنتي ونص ل الاناتوميكال كونجكت او الاوبستاتريك كونجكت. فاقدر اتخيل ان هيبقى فيه اوبستراكشن او لو في الولاده. تمام. في بعد كده عندنا الترانسفيرس دايمتر بتاعنا في الاناتوميكال وفي الاوبستاتريك. الاناتوميكال هو الدايمتر اكتر نقطتين widest points في البلفيك برين، في البلفيك انليب بتاعنا، اللي هو الاليوبكتينيال لاينز. مش هيفرق معانا كتير الاناتوميكال برضو، اللي هيفرق معانا فعلا الاوبستاتريك اللي هو الخط اللي في الوسط ما بين الانترو بوستيريور دايمتر بتاعنا، لان هو دوت اللي هيعدي فيه الهيد هتيوتلايز اللاين دوت. المفترض في الطبيعي في الفيميل الطبيعيه ان الاثنين لاينز ايكوال لبعض، والاثنين طولهم حوالي 13 سنتي. لكن في العيانين اللي هم عندهم اندرويد بلفس اللي هو البلفس بتاعهم طويل، دول اللي هيفرق الدايمتر ده عن الدايمتر ده، لان هو بيبقى البوستاتريك دايمتر قدام للاناتوميكال دايمتر، فساعتها هيبقى فيه element of obstruction. طب تالت دايمتر اللي هو الاوبليك دايمتر، ده اللي هو من السيكرال برومونتري ورا
سوري، من ال sacro iliac joint ورا ل ايه الاليوبكتينيال eminence قدام. ففي عندنا الرايت اوبليك والليفت اوبليك. الرايت اوبليك اللي بيبدأ من الرايت sacro iliac joint، والليفت اللي بيبدأ من الليفت اليو sacro iliac joint. مين فيهم بيبقى اكبر؟ دايما الرايت بيبقى اكبر من الليفت بحوالي نص سنتي لكذا سبب، اهمهم ان السيجمويد بيبقى في الحته الليفت فبيبقى واخد من الدايمتر دوت حوالي نص سنتي، وفي نفس الوقت الرايت اليوبكتينيال امننس اللي هي بتمسك فيها بتاع الليفت اوبليك بيبقى فيه انورد كونكافيتي لجوه عشان ال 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 الرايت ليج دايما بتبقى يوزد، فديت بتعمل بالجنج شويه في الامننس دوت. طب في واحد تالت لو الهيد داخله فيه هتبقى المشكله، اللي هو من السيكرال برومونتري اللي هو سيكرو كوتيلويد، من السيكرم برومونتري ورا لحد الاليوبكتينيال امننس على ناحيه من الناحيتين. ده بيبقى صغير قوي، ده بيبقى تقريبا 9.5 سنتي، اصغر من الاتنين التانيين. فدوت لو الهيد دخلت فيه بيبقى obstructed labor، بيبقى الهيد مفيش فورس عليها فبتبقى deflected، هتفهموا الفليكشن والديفليكشن بعد كده، وبالتالي دوت بيأخر الولادة. طب دوت الدايمترز اللي هتدخل فيها. احنا ليه بنقعد نشرح الدايمترز دي؟ لان هي في دماغ بيبي، هي عبارة عن عظم ليه دايمتر، كورة عليها دايمترز بتعدي في فتحة ليها دايمترز، فالمفروض ان اكبر دايمتر في الهيد يعدي من اصغر او اوسع دايمتر في البلفس عشان يبقوا كلهم متناسبين مع بعض. بعد كده الاوتلت برضه هنشرحه ليه، لان هو الدايمترز بتاعته عكس الدايمترز بتاعت الانلت، فلازم دوت يلف عشان يدخل في دوت. فعشان كده بنقعد نقول الدايمترز ونفهمها لكم كتير. طب ايه فايدة الانلت ده كله؟ ان الراس لو عدت منه يبقى كده البايبريتال دايمتر دوت وصل وعدى في في البلفيك انلت، فاحنا كده بنتكلم ان الراس دي بقت انجيجد، وبالتالي ان احنا بدأنا الولادة. هل بقى البلين دوت اللي احنا اتكلمنا عليه هو horizontal؟ لا، ده في line of inclination، ويمكن من رحمة ربنا ان هو عامله عشان الهيد ما تبقاش نازلة straight، فبالتالي تعمل injury وهي نازلة. ولا ده هي تاخد وقتها بالراحة خالص عقبال ما السيرفكس يفتح وعقبال ما هي تلف عشان ما يبقاش فيه obstruction. ففي البلين او البلين بتاع البلفيك inlet والبلفيك outlet. بتاع الانلت هو بيبقى 55 درجة على الهوريزونتال بلين، دوت البلين اوف انكلينيشن بتاعنا. تاني حاجة ان هو في الصورة دي موضح لنا البلفيك كافيتي. ايه البلفيك كافيتي؟ هو السبيس اللي فيه كل الدايمترز قد بعضها، فالراس اللي داخلة بدايمترز معينة في البلفيك انلت تقدر تلف عشان تاخد الدايمترز بتاعت البلفيك اوتلت. فهو داير ما يدور تقريبا ما يقرب من 12 ل 13 سنتي زي ما هو باين في الرسمة كده. قدام الباك بتاع السيمفيس بيوبس، ورا السيكرم، من فوق البلين بتاع الانلت، ومن تحت البلين بتاع الاوتلت. طيب اللي بقى diameter وفي الترانسفيرس diameter. الانتروبوستيريور diameter برضو زي اللي فوق، احنا قلنا في obstetric وفي anatomical. الاوبستاتريك هو نهايته من اللور بوردر بتاع السيمفيس بيوبس لغاية التيب اوف سيكرم. الاناتوميكال هو المفروض لغاية التيب اوف كوكسكس، بس البوبستاتريك اوسع ب2 سنتي، اللي هو ده 13 سنتي والتاني 11 سنتي. ليه؟ لان هو during labor الكوكسكس نفسه ممكن يبقى يرجع لورا عشان يدي مساحة للهيد وهي نازلة، فاحنا عشان كده بيهمنا الاوبستاتريك diameter اكتر من الاناتوميكال diameter. طب الترانسفيرس diameter برضو الاناتوميكال المفروض اللي هو اكتر حته واسعه في الاثنين اللي هو الاسكيال تيوبروستي، لكن الاوبستاتريك التب هو اكتر حته ضيقه في الحته ديت عشان الراس تعدي منها، اللي هو التب اوف اسكيال سباينز الاثنين. طب ايه فايدته ان انا اعرفه دوت؟ ان لما الراس توصل للحته ديت فالراس ديت خلاص الباي بارايتال دايمتر بتاعها هو وصل فوق عند البلفيك انلت، فبالتالي الراس ديت انجيج عند الليفل دوت. لو انا عايز اركب فورسبس او فينتوز او اي حاجه ما ينفعش اركبها وهو فوق اللاين دوت، لان معناها ان الراس لسه ما دخلتش البلفيك كافيتي، فبالتالي مش هعرف اركب، ولو ركبت هتبقى مشكله. لو تحتيها فخلاص اوكي. فده بيديك فكرة عن الستيشن بتاعة الراس بعد الانجيجمنت. لو انا عايز احقن انستيزيا او حاجة فعندي النيرفز بتاعتي جنب الليفل دوت، فانا ممكن احقن فيه النيرفز. طب ده بالنسبة للبلفيك اوتلت.
في حتة كده اللي هي بتاعة التراينجل ديت سيبكم منها بالنسبة لسنة 6 وبالنسبة للظروف الحالية اللي احنا بنمر بيها، فمش مهم قوي. ان اللي بعديها السوفت تيشو باسجز بتاعتنا من اول اليوترس اللور سيجمنت بتاعت اليوترس والسيرفكس ويليهم الفاجينا، دول اللي هيوسعوا عشان يعدوا البيبي. الأهم منهم الليفيتور اناي ماسل. ايه الفكرة في الليفيتور اناي؟ ان هي الكونتراكشن بتاعتها ديت بتعمل، هي موجودة في البلفيك كافيتي نفسه، اللي هو احنا قلنا الدايمترز بتاعته كلها واسعة، فالراس هتدخل في الدايمترز بتاعت الانلت، بعد كده تعدي على الليفيتور اناي، عايزة تلف. فالليفيتور اناي لو هي عظم في عظم من غير الليفيتور اناي هيبقى الموضوع very painful وممكن ما تعرفش تلف. لكن هي فكرة الليفيتور اناي ان هي تعمل زي الهاموك او زي حاجة تسهل لفة الراس بالكونتراكشنز بتاعتها، زي بالظبط النحلة لما بتيجي تلف، فتخلي الكونتراكشنز بتاعتها تخلي الراس تلف عشان تاخد الدايمترز بتاعت البلفيك اوتلت. ده كده الباسجز بتاعتنا، ودي اول سيشن احنا كده اولموست خلصناها. عارف ان الموضوع هيبقى تقيل وعارف ان الموضوع هيبقى صعب لان كله تخيل. هبعت لكم فيديوهات كده عن النورمال ليبر اتفرجوا عليها دلوقتي، ما تتوقعوش انكم تفهموا النورمال ليبر الا بعد نهاية السيشن التالتة. هنخلصها وهنرياكت مع بعض على الجروب ان شاء الله. شكرا يا شباب.